لو انتوا فاكرين ان مسلسل العتاولة خلص بانتهاء شهر رمضان يبقى انتوا غلطانين. المسلسل لسه بيتعرض بس المرة دي في السينمات. انا عارف ان انتوا مش فاهمين اي حاجة بس انا هفهمكم. اهلا بيكم في حلقة جديدة من سينما اونلاين ومراجعة اول افلام موسم عيد الفطر 2024 فيلم شقه. اكون محمود كنت فين؟ العيال دي اللي قلعتك البنطلون ولا انت اللي قلعه لوحدك؟ لا قلعته لوحدي. فيلم شقه بينتمي لنوعية الأكشن ومن بطولة عمرو يوسف ومحمد ممدوح وأمينة خليل ودينا الشربيني والنجمة الكبيرة يسرا، ومن تأليف وسام صبري واللي كان سبق وليه تجربة واحدة بس في السينما وهي فيلم عمهم، ومن إخراج كريم السبكي، وده رابع فيلم يخرجه بعد قلب الأسد وفيلم من ظهر راجل، وكان آخر أعماله فيلم الديزل. قصة الفيلم من غير حرق بتدور عن 2 حرامية إسماعيل وحجازي، واللي بيدخلوا عملية وبيبقوا فاكرين انها عملية سهلة وهتعدي، ولكن بسببها بيتورطوا في مشاكل كتيرة وبتتوالى الأحداث عشان نعرف ايه اللي هيحصل بعد كده. طيب تمام، نخش في المميزات. أول ميزة الأكشن، ده أكتر عنصر كان محمسني إن أدخل الفيلم، لأني حسيت من خلال الإعلان إن الفيلم هيبقى فيه مشاهد أكشن كتيرة، وكمان حسيت إن هيبقى فيه أفكار جديدة في تنفيذ مشاهد الأكشن. فالسؤال هنا، هل الفيلم وعد وأوفى في العنصر ده ولا لأ؟ الإجابة إن فعلا الفيلم وعد وأوفى في حتة إن فيه مشاهد أكشن كتيرة أنت هتشوفها طول الفيلم، ولكن مفيش أفكار جديدة في تنفيذ المشاهد. بمعنى ان مفيش مشهد اكشن انا شفته في الفيلم حسيت كده اني اول مرة اشوفه في فيلم مصري. من الاخر مفيش مشهد اكشن ابهرني او فاجئني طول الفيلم. ومش معنى كده ان مشاهد الاكشن وحشة، لا، هي مشاهد اكشن عادية، لكن الفكرة انها متنفذة وطالعة بشكل جيد جدا. ومدام الفيلم وصل للمرحلة دي اللي هو خلاني مستمتع بالاكشن اللي انا شايفه قدامي، يبقى كده الفيلم خلاص نجح في العنصر اللي هو بيقدمه، حتى لو مفيش افكار جديدة في التنفيذ. تاني ميزة الموسيقى التصويرية. الموسيقى كانت حلوة جدا وطول الوقت كانت معلية من ايقاع الفيلم ومخلياك مهتم بالقصة والاحداث، حتى لو انت عارف تسلسل القصة ايه وايه اللي هيحصل في الاخر، لكن مع الموسيقى هي كانت عاملة جو كويس وهتخليك برضو مهتم بالاحداث نوعا ما. تالت ميزة الإخراج، زي ما أنا قلت لكم مشاهد الأكشن طالعة بشكل كويس جدا. عجبني كمان إن المخرج كريم السبكي محاولش إن هو يتفلسف في تنفيذ المشاهد. يعني مثلا مفيش مشهد أكشن في الفيلم اتنفذ بطريقة الوان تيك اللي هو متصور على لقطة واحدة، مفيش الكلام ده في الفيلم. يمكن المخرج مقدرش إن هو يطلع المشاهد بالأسلوب ده، فدي حاجة عجباني إن هو مراحش السكة ممكن يحس ان هو مش هيقدم فيها احسن حاجة، فاختار الطريق اللي مش هيبقى فيه مشاكل، اللي هيطلع مشاهد الاكشن بشكل كويس. كمان مع مونتاج الفيلم كان حلو جدا، فانت بشكل عام هتبقى مستمتع بمشاهد الاكشن جوه الاحداث. رابع ميزة الاداء التمثيلي. خلينا نبدأ من عند محمد ممدوح، لان ده اكتر كاركتر واداء عجبني في الفيلم. يعتبر دور جديد على محمد ممدوح، ما شفتوش قبل كده في ادوار زي دي. عجبني جدا اداؤه. الشخصية اللي هو كان بيلعبها كانت شخصية كويسة ومكتوبة كويس على الورق. هي دي الشخصية الوحيدة اللي مكتوبة كويس على الورق، هي وشخصية عمرو يوسف. ولكن مشكلتي مع شخصية محمد ممدوح ان طبقة الصوت اللي هو كان بيتكلم بيها في الفيلم حسيت ان كان فيها افورة زيادة عن اللزوم. عمرو يوسف أداؤه كان جيد جدا ويحسب له تطوره في مشاهد الأكشن، عمل مجهود جامد جدا في الأداء الحركي أو البدني في مشاهد الأكشن، وكان ما بينه وما بين محمد ممدوح كيمياء لطيفة. أمينة خليل أفضل أداء نسائي هتشوفه في الفيلم، الدور اللي هي كانت بتلعبه برضو دور جديد ومختلف عليها، ونوعا ما كان فيه كيمياء لطيفة ما بينها وما بين محمد ممدوح، والكيمياء دي في بعض لحظات الفيلم كانت بتولد كوميديا لذيذة. دينا الشربيني أدائها كان عادي جدا باستثناء كده مشهد المواجهة مع عمرو يوسف، لما عرفت حقيقته لعبت المشهد بشكل حلو قوي، ولكن علشان شخصيتها مكتوبة بشكل نمطي وعادي جدا فأنا ما حسيتش بأداء قوي من دينا الشربيني. باقي الشخصيات ما حسيتش بأي وجودهم خالص، وده لأن ما كانوش مكتوبين بشكل كويس، وهنتكلم دلوقتي عن العيوب بالتفصيل.
عيوب فيلم شقه تتلخص في القصة وأسلوب الكتابة. قصة عادية ومكررة وأسلوب كتابة ما بيقدمش أي جديد سواء على مستوى الأحداث أو على مستوى السيناريو. وكلنا عارفين إن بيبقى فيه أعمال كتيرة بتقدم قصص مكررة، لكن ساعتها كل مؤلف وأسلوبه. المؤلف لما بيبقى عنده فكرة مكررة بيحاول إن هو يقدمها بأسلوب فيه تجديد علشان يجذب الجمهور اللي بيتفرج. لكن للأسف المؤلف وسام صبري محاولش ان هو يجتهد او يتعب نفسه في كتابة الفيلم، قدم فكرة مكررة باسلوب كتابة اعتيادي، ويعني مفيهوش اي جديد خالص. اللي هو لو انت مشاهد جيد للافلام والمسلسلات هتقدر تفصص الفيلم من المشهد الاول لحد المشهد الاخير بكل سهولة، وهتبقى متوقع اغلب احداث الفيلم. من الاخر مفيش كده مشهد هتحس ان انت اتفاجئت بيه او حدث ما كنتش متوقعه زي ما حصل معايا بالظبط. فللاسف فكرة الفيلم عادية ومكررة، وشفناها قبل كده في اعمال كتيرة جدا. يمكن كان اخرها السنة دي في رمضان مسلسل عتاولة. الفكرتين قريبين قوي من بعض يا جماعة. مش معنى كده انا بقول ان فيلم شقه واخد الفكرة وسارقها من مسلسل عتاولة. كده كده الفيلم اوريدي كان خلصان وجاهز قبل المسلسل ما يبدأ حتى تحضيراته وتصويره. لكن انا بتكلم ان الفكرتين ماشيين في نفس الخط، بالذات من ناحية شخصية عمرو يوسف في الفيلم وشخصية نصار اللي كان بيلعب دوره أحمد السقا في مسلسل عتاولة. عمرو يوسف طالع بدور حرامي، بس الحرامي الإنسان اللي هو مثلا يسرق بس ملوش في الدم، ما يقتلش حد. زي مين كده؟ زي نصار في المسلسل. عمرو يوسف لما بيدخل العملية اللي بتطلب منه كده في الفيلم بيقابل دينا الشربيني وبيحبها وبيبقى عاوز يتجوزها ويسافروا بره ويبدأ على نضيف ويتوب لربنا ويبعد بقى عن سكة الحرام والسرقة. زي مين كده بالظبط؟ ايوه انا سامعكم، زي شخصية نصار لما قابل حنة في مسلسل عتاولة. شوفوا انا بقارن ما بين الشخصيتين قريبين جدا من بعض. فالناس اللي شافت مسلسل العتاولة ودخلت فيلم شقه هتفهم الكلام ده وهتفهم انا بقول ايه بالظبط. برضو من الحاجات السلبية في الفيلم جانب الشر. جانب الشر ضعيف قوي يا جماعة. جانب الشر كان بيتمثل في شخصية يسرى وشخصية عباس أبو الحسن. المفروض نجمة كبيرة بحجم يسرى لما تبقى موجودة في عمل، حتى لو هتطلع مشهد واحد بس، تبقى إضافة قوية للعمل ده. ولكن أنا ما حسيتش بوجودها تماما طول الفيلم، مع إن الشخصية اللي هي بتلعبها شخصية حلوة، زعيمة عصابة وست قوية وجبروت وحاجة ما يعلم بيها الا ربنا. بس انا ما حسيتش بكل الكلام ده خالص. الشخصية عادية جدا وللأسف ما خدتش حقها في الكتابة. نفس الكلام ينطبق على شخصية عباس أبو الحسن، ممثل تقيل وكنا ممكن نستغل قدراته التمثيلية في دور شر ويعمله 10/10، بس السيناريو كسل وما كتبش الدور بشكل حلو. شخصيته فيها كده لا مبالاة. المفروض ان انت بيحصل لك حاجة وبيتسرق منك حاجات كتيرة قوي، انت ما بتعملش اي حاجة طول الفيلم غير انك بتسمع مزيكا. هل ده يعقل؟ فجانب الشر في الفيلم مش موجود. وكمان انت طول ما انت بتتفرج مش هتحس كده انك خايف مثلا على الابطال، ولا هتحس ان انت خايف على اسماعيل، ولا هتحس ان انت خايف على حجازي، ولا اي حاجة. مثلا احمد فهمي ظهر في الفيلم كضيف شرف، برضه ما حسيتش بوجوده. هضحككم دلوقتي، الفنان وليد فواز طالع بدور ظابط في الفيلم. هو طالع بدور ظابط، بس ما تفهمش هو ايه تأثيره على الاحداث. ظهر في مشهدين او 3 وسلام عليكم وعليكم السلام، ما ضافش اي حاجة وما عملش اي حاجة للفيلم. النهاية جت سريعة قوي واتكروتت وهوبا النهاية خلصت ولقينا مكتوب شقه ومش هتخلص على كده. معنى كده ان النهاية بتوحي بوجود جزء تاني، والجزء التاني هيبقى متوقف على نجاح الفيلم من عدمه. لو الفيلم نجح وعمل ايرادات عالية هيبقى فيه جزء تاني، لو الفيلم سقط ومحدش دخله ولا عمل ايرادات عالية مش هيبقى فيه جزء تاني. وانا من رأيي لو في جزء تاني من فيلم شقه لازم الكتابة تكون احسن من كده بكتير، سواء من ناحية اسلوب الكتابة، سواء من ناحية الشخصيات وكتابة الشخصيات. لان بصراحة الفيلم ضايقني جدا على مستوى الفكرة. انا كنت حاسس حرفيا اني بتفرج على النسخة السينمائية من مسلسل العتاولة. طيب كده العيوب خلصت، نخش في التقييم النهائي. تقييمي لفيلم شقه هو 6.5/10.
فيلم مناسب جدا لعشاق افلام الاكشن اللي ما بيبقوش مركزين مع القصة، وفي الاول وفي الاخر هو فيلم مناسب لاجواء العيد. ممكن تاخد صحابك كده وتدخلوا الفيلم، هتخرجوا مرضيين بمشاهد الاكشن اللي شفتوها مع الاداء التمثيلي لعمرو يوسف ومحمد ممدوح. انما الفيلم كان ممكن يطلع منه احسن من كده بكتير. وفي النهاية اللي شاف الفيلم يا ريت يكتب لي رأيه وتقييمه تحت في التعليقات. ويا رب الحلقة تكون عجبتكم، ولو عجبتكم اعملوا لايك وشاروا الحلقة في كل مكان، واشتركوا في القناة لو أول مرة، وما تنسوش تتابعوا صفحة سينما أونلاين على الفيسبوك. كان معاكم النهاردة بيدو صلاح، أشوفكم على خير، سلام.